اي حاجة فيها الطاقة تلقاو هولندا فيها. واين مجالات تخدم فيهم تسلا؟ انتاج وتخزين الطاقة الشمسيه، بيع وصيانة الالواح الشمسيه، دعم التنقل المستدام، تكنولوجيا الشحن السريع، بطاريات ال Megapack وال Powerwall، الخ الخ الخ. ايوا اسيادي، علاش تسلا وهاد الشركات الهولندية عزلوا المغرب ماشي شي دولة اخرى؟ حيت المغرب عنده مشاريع ضخمة في الطاقة الشمسية والريحيه، عنده مواد خام بحال الفوسفات والفلور والليثيوم، وحيت المغرب قريب من اوروبا، وحيت المغرب كيدعم التحول الطاقي بلاتي والاقتصاد الاخضر، وكاين تا مصنع في القنيطره اللي غادي تكون فيه استثمارات كبيرة ديال البتريات. هما كنقولوا المزارع الريحيه فين كاينين؟ في الصحراء المغربيه. وتسلا عارفه فين كتحط فلوسها. نتوما عارفين ايلون ماسك، الريال ما كيضيعو، ملي كيدير شي حاجة حتى كيكون متاكد 1,000,000% من الاستقرار والبنية التحتية والرؤية الواضحة ديال البلاد. اجي بلاتي، حتى انا عندي الانترنت ديال ستارلينك ديال ايلون ماسك. يا لها من صدفه. Peace.